غادي يفوز باللقب. مع التجربة ديالي في الكرة وفي التوقعات، كنظن واحد 88% غادي يكون عندي كلشي صحيح. المهم نبداو بالتوقعات. كاين هنا نيجيريا والكاميرون، هذا ماتش باين، هذا نيجيريا غادي تدوز. اصلا الكاميرون دازت بزز وعندها مشاكل بزاف. الكاميرون شفناها في مجموعة دايزة بزز، لا علاقة. انغولا وناميبيا، انغولا غادي تدوز. موريتانيا والرأس الأخضر، باين هنا غادي تدوز الرأس الأخضر. طبعا الرأس الأخضر équipe هاد العام تاهي من أحسن سوداء هي غينيا. كاين المغرب وجنوب افريقيا، bien sûr المغرب دايزة. وكاين هنايا كاين مالي وبوركينا فاسو، هنا مالي، هنا السنغال وكوت ديفوار. هنا ماتش قاصح هذا، مع دابا كوت ديفوار جربو ضغطو الجماهير والانتقادات تاع الشعب ديالهم على حسب كانوا متيجين بالاقصاء، يدخلوا هاد المرة ماتش في شكلو. سمعت ان رونالدو قالك، سمعت قدمو كاع عرض في رونالدو، ولكن السنغال غادي تلقى صعوبات مع الكوت ديفوار قوية صراحة. السنغال اتوقع انايا في هاد الماتش هذا مصر صراحة، واخا الكونغو واعرة، ولكن مصر في هاد الادوار الاقصائية تاع ضربتيح انا موافق مع مصر. هنا كاينة غينيا وكاينة غينيا بيساو وغينيا استوائية، غتزاد غينيا الاستوائية طبعا، غتزاد غينيا الاستوائية. ومن هنا دابا شكون اللي قالنا؟ نيجيريا وانغولا في دور الربع، نيجيريا طبعا، المغرب وجنوب افريقيا. المغرب هاد العام طريقة ساهل ساهلة، طريقة المغرب الا ما بغاش صافي. ماتش اللي عندها قاصح هو النصف تاع نيجيريا، هو اللي عندها قاصح في هاد الماتشات هادو بعدا. وهنا شكون اللي قلنا؟ قلنا مالي والسنغال. السنغال باينة حتى هي، واخا مرة يكون كيف هما. كاين مصر وغينيا، هي تنقول هنا بغات تقسم مصر غتوز هاد غينيا، جات حصان اسود واعرين هاد العام، فهو كوت ديفوار 4-0 واعرين حتى هما. غتكون هنا السنغال وغينيا بيساو، وهنا غتكون المغرب ونيجيريا. ماتش بيكون واعر بحال نفس السيناريو اللي وقع للجزائر فاش كانوا داو في 2019، تلاقاو مع نيجيريا في نصف النهائي فاش ماركا عليهم محرز في الدقيقة 90. ان شاء الله غادي ندوزو من نيجيريا، التوقع ديالي بدون عاصفة المغرب غتدوز من نيجيريا، وال finale غادي يكون بين المغرب والسنغال. السنغال غتدوز طبعا. ال finale اش نقول لكم، هذا ال finale قاصح بجد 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 بجد، هذا ال finale قاصح. هذا السنغال bonne équipe، السنغال bonne équipe على المغرب بعدا، نقول لكم من الاخر bonne équipe على المغرب في المسابقات الافريقيه، تيعرفوا كيفاش يلعبوا، تيعرفوا عندهم تجربه عندنا في الفينالات وفي الادوار. دازو جوج المرات ال finale في هاد الاواخر هاد، واحد خسروه وواحد داوه، واحد خسروه مع الجزائر وواحد داوه مع مصر. ان شاء الله توقع المغرب غادي تيا، ولكن غادي تيا بواحد الصعوبه ماشي اللي كان الدراري. نتوما الدراري توقعوا لنا اش بان لكم في هادشي هذا، توقعوا لنا شكون، عطوني التوقعات ديالكم كي درت انا من بداية ال finale شكون اللي بيتي اللقب. يلاه سلام.